يو السلام عليكم، معكم فارغاس على نقاش 21 واليوم جينا نجاوبوا على الاسئله ديالكم. سكيري فارغاس هو سي ان رابور دو 21 عام من الرباط، كيقرا دابا اون دوزيام اني ماستر في ماناجمنت توريستيك. بدا الراب شحال هادي صراحه، ولكن بروميي مورسو سولو كان في 2021 اي صافا. دابا خرجنا كيلكو بروجي وحنا غادي. صراحه ليليمون ديكلونشور اللي خلاني ندير راب سيتي جوج ديال المرات. سيتي اون جوبونس 2015 2016 كنا في واحد التيران، كنا كنترينيو ديك الساعه، كنا كنلعبوا كره مع صاحبي، كنا كنتصنتو بزاف للراب المغربي ديك الساعه، وقلنا نجي نجربوا دي تيكست وكتبنا. اون فيت واخا كان داكشي كيضحك مي ما كناش كنديكاليو، زعما اون ايتي دون لي طون، ومن تماك صافي ضربات الشوكه. اي ابخي جوبونس اون 2019 ملي تلاقيت مع تشوبي والدوب وادم عاوتاني، اي فريمون حسينا بين كونيكسيون اللي تخلينا قادره تخلينا نديرو موسيقى، زعما موسيقى اللي كتانسبيرينا وموسيقى اللي كتعجبنا. اي صافي من ديك الساعه، من جوبونس من 2019 سي لو فري ديبي اللي خلاني نخدم تراكات. او فيت تشوبي بحال اللي قلت لك تلاقينا في اون 2019، ما كنتش كنعرفو قبل. اي ديك الساعه ملي عرفتو كان كيصوبي لي برود، سيت ان بيت ميكر، ما كانش كيكتب. كان فيت سمعني اول تكست ديالو وقلت ليه فريمون زعما راك كتكتب مزيان، زعما ماشي واخا سي لو ديبي باردون، ولكن راه ماشي جوغ كاين البوتونسيال، كيبان البوتونسيال. اي بقينا خدامين حتى لهاد العام هذا، ونا بونسي ا ترافايي واحد لو بي، باسكو عندنا نفس لا كادونس ديال الخدمه. كنحطوا لي برود، كيحط لي برود، كنكون معاه، كنفكروا في نفس لا ديريكسيون ارتستيك، كانت ساهله لينا نخدموا بزاف ديال التراكات ماشي غير او بي. اي سبونس سي لا ريزون بور لاكيل كتبان لا سينيرجي ديالي انا وتشوبي ديما صح. تشوبي صاد سي كيكا اللي بحال اللي يقدر يخدم معاك ويدير معاك كلشي، يقدر يسخطك، يقدر تلاحو من شي صارتم. بروجي كومان كانت ليدي هو انه ديجا كان عندنا واحد الشو، كانت عندنا نوي بلونش حيت كنا خدامين على واحد التراك، وفي الصباح ديال الشو خدمنا واحد التراك اللي قلنا غنديروه في النهار ديال الشو، زعما في 8 الصباح خدمناه. داك التراك كان هو بوتين. ابخي لقينا اننا عندنا دو زوتر فيتشرينغ، وقلت ليه علاش ما انوليوش هذوك لي دو تيتر ونخدموا او بي فيها 5 ولا 6 ديال التراكات، وتكون عندنا فريمون اون ديريكسيون ارتستيك غاده مع داكشي ديال بوتين والبارتيز وداكشي. حتى هو il était بور وخدمنا. الباساج ديال البوق صراحه كانت اون بون اكسبيريونس، واخا انا في الاول جاتي كونتر باسكو جو با ميك اللي كيفري ستايلي بزاف، جو بلوس في لي بروجي اللي كيكونوا ستركتوري في ستوديو داكشي زعما كاري. كانت اكسبيريونس مزيانه، ولكن زعما الصراحه اللي باقي عاقل عليه حتى لدابا هو جوغ كاين الدافع وبنادم كيدفع، كيطلع من التحت، كيجي من اللور. مي فهمتي فايب زوينه صراحه، فايب زوينه، بون اكسبيريونس. صراحه في التراب صراحه سي اكثر حاجه كنرتاح فيها. مي لولد سكول بحال اللي قلت لك تبقى لا باز ديال الراب. سي لولد سكول جو تروف كيخليك كيدفعك انك تكتب مزيان، فهمتي؟ حيت التراب مثلا يقدر يكون توب لاين هو البوان فور ديالك في التراك، لي ميلودي يقدر يكون البيت. مي اولد سكول سي فريمون ما كتكتبش، البوبليك غيحس بانك راه شويه مثلا فابل في الكتابه، ولا لي بونش لاين ديالك ما كيكونوش ما كيطابيوش في الودن بزاف. دوكو تراب اولد سكول. انا صراحه لي برودكتور ماروكان دابا الصراحه فرحان بهم بزاف، باسكو جو تروف كاينه اون ايفوليوسيون تري امبورطونت في البيت ميكين. بعدا في اول بارتي في البيت ميكين ولاو بيت ميكرز كتحس بلي سيناتور ديالهم، جوغ كتسمع انسترو كتعرفوا هذا ديال دوب، هذا ديال موبانس، هذا ديال في بي، هذا ديال كارتمان، هذا ديال بيبي بوي. المهم كتحس بلي سيناتور ديال البيت ميكرز. مي جو بونس انه باقي خصنا شويه في البروديوسرز، يعني واحد يعطيك بيت يكون بيت ميكر يعطيك بيت ويأكومبانيك زعما في البروجي. جو بونس غتنفعنا بزاف في الراب المغربي.
غنقول لك اللي خدمت معاهم وعجبني الحال، ما كرهتش نخدم مع شي وحدين اخرين، مي حد الان صات خدمت مع دوب، في بي، موبينش، بيبي بوي، كارتمان، حسام، حس، ما بغيتش ننسى شي واحد، وانا عارف راه نسيت شي واحد دابا، ولكن تشوبي حتى هو. هادو فريمون اللي ملي خدمت معاهم حسيت باننا كنتفاهموا غاديين في نفس لونيفير. نوفو اوسي، استريز. او سكوا سي باش نوضح عاوتاني هاد النقطه هادي. او سكوا سي با ان جروب، سي با ماشي زعما جروب كنتجمعوا كنديروا لي شو وكذا. او سكوا سي جوست ان اسبري، ان كوليكتيف ديال ثلاثه ديال الروابا وجوج ديال لي بيت ميكر، تشوبي ودوب كي بروديوسيو، وانا وادم وتشوبي كنرابيو. سي تجمعنا باسكو لقينا راسنا اول جلسه نجلسوا، لقينا راسنا كنفكروا في نفس الحوايج. كان لي جوجمون ديالنا على روابا وعلى الراب وعلى التراكات تقريبا نفسه. بغينا نوصلوا لنفس الحاجه. اي سبونس سي لا ريزون بور لاكيل الخدمه ديالنا كتبان اننا كنتفاهموا فيها، سورتو في لو بي الاولى ديال سبيس راديو اللي كانت اول اكسبيريونس ديال او بي. اي جوبونس او سكوا زعما بحال اللي قلت ماشي ان جروب، سي جوست ان كوليكتيف، سي ان اسبري كيجمع ما بين 4 ديال الناس وصافي. فلاديمير بوتين تشوبي ديما ضحك فارغا ساخط فلاديمير بوتين لولين غافوتين تشوبي ديما ضحك فارغا ساخط فلاديمير بوتين. دي سي كنكتبوا التراك ديال هانغ اوفر اللي كاين في فايبس انا وتشوبي. اي سيتي جوست ان كود غول على لو مونك ديال السوتيان اللي كاين في الرباط. الا جينا نقارنوه بمثلا مدن واحد اخرين بحال كازا، مراكش، طنجه، لقينا بانه مورا ليبيزود ديال المبوق بزاف ديال الروابا بما فيهم انا زعما اللي جو لافو، وانا في ليبيزود ديال المبوق كنت كنقول اتس ذا دي سي، اتس ذا دي سي. من بعد اكتشفت بانه راه فريمون ما كاينش اسبري في الرباط. مورا ليبيزود ديال الرباط، مورا تراكات، ما كاين حتى شي رابور اللي كونتاكتاك اللي زعما كتشوف كاينين دي كولابوراسيون، كتشوف انه كيجي شي واحد كيقول لك زعما اي دي كونساي، فهمتي؟ باسكو هذاك السوتيان خديناه من بلايص واحد اخرين، من روابا واحد اخرين في مدن واحد اخرين. ديكو بالنسبه لي انا كنشوف بانه جوج روابا في الرباط، جوج ناخذوا غير واحد من هنا واحد من هنا، ما كيهضروش مع بعضياتهم، كاينش دي تيتر اونصومبل. دونك بالنسبه لي سيت ان كود غول، وقلت فهمتي بانه راه ما كايناش اسبري ديال دي سي. اي سا نا غيان افوار افيك رابا دي سي، واخا زعما حاولنا نشرحوها وبنادم فهمها غلط، ولكن المهم. ما بغيتش نقول السميه باسكو سي توجور كان ديما اون انسبيراسيون بور موا، زعما في الايامات الاولين ديال التكست. سي جوست كو طراو واحد البلانات انه ما حسيتش براسي، فهمتي؟ كنت من الاحسن يكون عندنا واحد ليستيم، بنادم يستيميك و غير يقول لك تبارك الله عليك كذا، ماشي ينيغليجيك توتالمون. اي بور موا جو لي تري مال بري باسكو فهمتي ملي كتكون يلاه بادي ما كتكرهش ان الناس اللي كنتي كتشوفهم كبار يكبروا بك، ماشي ناس واحد اخرين، فهمتي؟ مي سي جوست سا، سي غيان دو بيرسونيل، زعما اتس اول كول. انا والطروه فسمعونا كي ذا بيبي بوب سموك، عمري داز كله بين سبور، ديما فايت سكور، لا درنا لاقه بوك ونتقداو شي نايك ستور، بنادم حاضي على والو وانا من بيتي قايصهم، سمعنا عامره بستارز وانا من بيتي قايصهم. الصراحه زعما اللي تنحس شويه كنفهمهم في المزيكات ديالهم، سي بلوس دولي، طوطو، فاطميزو، شوبي، ماد، ستورمي دايوغ، اختك، كاني ويست، دريك، ليلو، حمزه، ترافيس سكوت، ذا بيبي شويه، جي كول، ليل بيبي، كندريك لامار. سي دي جون كو اللي كنحس كنفهم داكشي اللي كيديروا، باسكو يا فريمون ان ميساج ديغيغ وكاينه اون ديريكسيون ارتستيك و فوالا. دابا انا نهضر لك على بور لانستون زعما هو الحقد، جوغ بنادم كيشوفك تدير شي غير موف اي ستيب لقدام تيحقد عليك، الوغ كو بحال اللي قلت لك قبيله راه
راه كلشي يقدر غير خدم، جو خدم غتشوف لو ريزولطا. اي زعما الصراحه اللي ما تنحملش هو النفاق في الميليو، انكرويابل. بارطاجيتيني كدا، جيتي ما جيتيش، خدمتي معايا فيتشرينغ لا، هادشي صاد ماكس. انا مون بوين دو في هو انه سي اون ريسبونسابيلتي بارطاجي الصراحه ما بين البوبليك اللي كيسرب، اللي ما فاهمش انه راه نورمالمون ما كايناش اندستري في المغرب. يعني ملي كتسرب تراك راك كتقصح شويه لارتيست، كتقصح البروديوسر اللي كان عوال انه يدخل شويه الفلوس من ستريمينغ باش انفيستيون في بروجي الجاي. كاين عاوتاني ريسبونسابيلتي ديال الناس اللي كيكونوا في الاستوديو مثلا، هما اللي كيسربوا، كيكون مثلا البروديوسر اللي غير ما فهمش باسكو راه كيدير راسو هو الاول. اي كاينه اون ريسبونسابيلتي ديال الرابور اللي ما كيعرفش يقول لا و جوغ كيبارطاجي تراكاتو مع اللي كان وكيصيفطهم اللي كان. ما كيغيدويش السيركل ديالو باش انه فريمون يصيفط تراكات للناس اللي كونفيونس، جوغ جوج ثلاثه ماكس. حتى الا قدرتي ما تصيفطهمش لدوك جوج ولا ثلاثه الناس زعما من الاحسن. في الاخر عليك تيبقى شي حاجه اللي ما كتنفع حتى شي واحد، ابار الناس اللي ما كيخلصوش زعما سبوتيفاي باش يتصنتو في دي بلاتفورم اللي كيسربوا داكشي، راه ما كتنفع حتى شي واحد، وبالعكس كضرب الموفمون اكثر من اللي كتنفع. اريستروا البارح زعما صراحه سي اون اكسكلوزيفيتي. اريستروا ما تسربش، سيتي حطيناه اون برومو ديال التراك اللي غيكون الجاي اللي هو سميتو كول كيدز، اللي هو سميت لاشين. باسكو سانسيرمون سي با لان دي سون اللي غاديين في لا ديريكسيون ارتستيك ديال مي بروجي. اي دوكو بغيت نلوحو البنادم اللي عاجبو، مي بغيت نخليه ابار في اون شين ابار. اي دونك ما تسربش باسكو تراكيشي زعما عند غير السيركل ديالي تري ريدوي. اي تسناو كول كيدز غيبان كلشي في كول كيدز. هادشي اون اكسكيوز. البلان الكره صات. انا كنت كنلعب كره جوغ مني عقلت على راسي حتى للباك. جوغ كنت كنلعب في دي كلوب ستاد ماروكان، سورتو في ستاد ماروكان والاكاديمي ديال محمد سيس. هاد البلان هذا ديال البلياس سي دابا بنادم تيسولني تيقول لي علاش ما تديرش، علاش ما تفعلش. تنقول له صاط راه الوقت اللي كان خصني نجرب داكشي راه والله ما كان عندي الوقت. حيت شو ملي كترجع من المدرسه مثلا 4:30 ل 5 6 تمشي تريني، كترجع مدقدق مع 9 السبت لحد ماتش، ما عندكش الوقت فين مثلا تجلس ولا تجلس مع الناس ويقولوا لك جرب هذه. دوكو درت 21 عام لقيت راسي ما عمري جربت شي حاجه. اي جو بونس انه كانت لا غيزون هي انني في ديك لا بيريود كنت مشغول بشي حوايج واحد اخرين. هاد القضيه ديال كتاسوسي الراب لا دروغ، جو بونس كو كاينه واحد لا ريسبونسابيلتي صغيره ديال الرابور فيها، باسكو كاع لي رابور فهمتي كي اكزيبيو داكشي في الكليبات ديالهم لا دروغ، فهمتي دي فوا ميم دي دروغ دور، فهمتي ما كيفكروش في لي كونسيكونس. ولكن عاوتاني سي ان ارتيست تو بو با لو سونسوري، فهمتي سي ان ارتيست كيدوز لك داكشي تيل كيلي. و جو بونس كو سي ان كليشي، فهمتي سي ان كليشي اللي ما خصوش يبقى، باسكو سي فري كو تيقول لك انا لا دروغ تتعاون في الانسبيراسيون، ولكن دابا جي بوسي سور شحال جو بونس 100 تيتر جو بونس ولا اكثر، ما عمري ما درت شي حاجه. دونك بوغي سيرفير ديكزومبل بالنسبه للناس اللي ما باغيين يديروا والو ويديروا شي حاجه، فهمتي زعما يتبعوا في لا باسون ديالهم. دونك بور موا انا ما كايناش القضيه. كاين الجديد، كاين نورمالمون اريستروا غيخرج في لي بلاتفورم، والسيمانه الجايه غيتلاح الكليب ديال كول كيدز وغيكون في لي بلاتفورم حتى هو. و اون اكسكلو عاوتاني غادي نلوحو ان شاء الله واحد البروجي بيج بروجيكت في 2022 يكونوا فيه بزاف ديال لي فيتشرينغ. و المهم ما نكثروش باش ما نحرقوهاش حتى تولي اوفيسيال.